جيس مينا وجو فجنا بسم الله تونا وجو توربا وجو توربا كي متونغا لويرا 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 ثوم كو ثام لويرا لويرا كا اسمالون تو اون خلغا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وهم لك سولما الله رسول صلى الله عليه وسلم قال ما تواجه ان كون له وان الله نے وہ حکم تو سبحان اللہ الو انشاءاللہ کو تو اٹھا کہ حدیث میں لے وہ کو ها ايوه اهل السنه اهل الحديث هاي بتدوا وهم نعمه قال تركت امرين الله رسول الله تركت امرين لن تضلوا نقول قولم اني غفر ممني اشيدي قولم اني لن تضلوا لمك نروي ولا الظالم لن تضلوا كده نقول لمك نروي لما نروي